اهلا بيكم. النهارده هنبتدي فيديو جديد، وهو الفيديو المعتاد اللي بنبدأ بيه كل موسم انتاج. هو ازاي تحمي طيورك من فصل الشتاء. كلنا عارفين ان فصل الشتاء بيكون صعب جدا لو انت مش هتحمي طيورك، خصوصا في البرد القارس، لان الطيور ما بتستحملش تيارات البرد المباشرة. خصوصا الناس اللي بتربي في بلكونة او في جنينة او على السلم، ديت بتبقى معرضة للبرد اكتر، وممكن الطيور لا قدر الله يحصل لها حاجة او تموت. عشان كده في الفيديو ده هنتكلم ازاي تحمي طيورك في فصل الشتاء، وازاي تستعد لموسم انتاج جديد. اهلا بيكم في فيديو جديد. النهارده هنتكلم عن فيديو مهم جدا وعن موضوع مهم جدا، هو انك ازاي تحمي الطيور بتاعتك من فصل الشتاء ومن برد الشتاء القارس ومن تيارات البرد او الهواء المباشرة اللي ممكن تواجه العصفور. فسواء كنت بتربي في بلكونة او بتربي على السلم او في جنينة، الفيديو ده مهم ليك جدا، لان هنشرح ابسط طريقة ازاي تحمي العصفور من برد الشتاء. يلا بينا نبدأ، مش هطول عليك. اول طريقه بنلجأ ليها في الشتاء او على دخول الشتاء هي ازاي نغلف القفص. دخول الشتاء دوت هيكون قوي جدا، وعشان كده بنستعد له من دلوقتي. وابسط حاجه تعملها لطيورك وافيد حاجه هي انك تغلف القفص. احنا بنحتاج ايه؟ بنحتاج نغلف القفص بحاجه تكون شفافه عشان العصفور ما يحسش اللي هو متقيد، وفي نفس الوقت تكون سهله في طريقتها. عشان كده اخترنا المره دي نجيب بكره الاسترتش دي هتلاقيها عند موال او في مكتبه، وسعرها بيبقى رخيص مش غالي. هنجرب نعمل، انا جبت لكم قفص صغير عشان تكون التجربه سهله ويكون الفيديو بسيط، وفي نفس الوقت ما تحسش ان الفيديو طويل عليك وتستفيد باكبر وقت من المعلومات. يلا بينا نبدا تجربه قدامك ازاي هنغلف القفص الصغير دوت عن طريق الاسترتش، وهنعمل ايه وهنعمل فتحات ازاي. كله يكون قدام عينيك عشان تبقى وانت بتشوف تقدر تعمل التجربه قدامك وتقدر تحمي طيورك من فصل الشتاء. اول حاجه هنعملها هنشيل المسائي والاكلات بتاعتنا خالص من القفص. هنفرغ القفص ولو عندك عيش حاطه ممكن تشيله، ممكن تخليه زي ما هو وتغلف عليه. هنبتدي نغلف دلوقتي بالاسترتش القفص. باذنك بقى يا ريس كوكو، وسع لنا السكه شويه عشان نغلف. طبعا بجانب تغليف القفص في اكلات بتبقى فيها نسبة عالية جدا من فيتامين سي، وده طبعا بيقوي مناعة العصفور وبيقيه من برد الشتاء، زي مثلا الفلفل الالوان. الفلفل الالوان بيبقى فيه نسبة عالية جدا من فيتامين سي. ممكن نحط شريحة من الفلفل الالوان مرة او مرتين في الاسبوع، دي هتساعد على تقوية مناعة العصفور لمقاومة البرد. انت برضو لازم تكون لماح ملاحظ العصفور، انت بتشوفه كل يوم. هتلاحظ العصفور هل اتغير، هل خملان، هل ما بيتحركش، كاشش. كل دي حاجات بتدل ان العصفور دوت ابتدى يخش في دور برد او ابتدى جاله مرض معين. 90% من امراض الطيور لو اتلاحظت في الاول واتعالجت بيستجيب للعلاج. لو ما لاحظناهاش وما خدناش بالنا بعد يومين 3 مناعته بتبقى مش قادرة تتغلب على المرض، وللأسف العصفور ممكن يموت منك. زي ما انت شايف قفلنا القفص كله فوق وتحت وشمال ويمين كله بالاسترتش. طبعا فايدة الاسترتش زي ما قلنا اللي هو شفاف، يعني العصفور بيبقى شايف كل حاجة، ما بيحسش بخنقة. هبتدي دلوقتي بقى افتح مكان الباب عشان لو هتغير اكل جوه او هتحط له حاجة، لو عندك اكلة داخلية بتحطها. كل دوت بايه؟ بيبقى عن طريق طبعا انت تفتح الباب وتحط الاكل بتاعك، او لو هتغير حاجه. وفي نفس الوقت الفتحه اللي انت بتفتحها مكان الباب دي بتبقى عباره عن تهويه للعصفور. دي بتجيب له نسمه هواء وبتغير الهواء اللي جوه القفص، ما بيتخنقش. كده مفتوح قدامك اهو، تقدر تدخل
تحط اكالة، تشيل اكالة، هتنضف، هتغير، هتعمل اي حاجة. برضو الباب بتاع العش لو انت مركب عش القفص هتعمل نفس الكلام، هتقص مكان العش وتركب العش بتاعك، او لو العش كان راكب وانت قفلت بيبقى خلاص تمام مفيش مشكلة. هنا عشان في اكلات خارجية هفتح برضو هنا فتحة الاكلات الخارجية، بعمل برضو فتحة هنا للاكالة الخارجية عشان اقدر بسهولة اغير بعد كده الاكل بتاعها. احنا كده استعدينا لفصل الشتاء مهما كان قوته، مهما كان جاي شديد. انت كده بتبقى مقفل على العصفور خالص، في نفس الوقت انت مقفل بحاجة شفافة فهو شايف حوالين منه، محسش بخنقة ولا حاسس اللي هو متقيد. تقدر تفتح تقفل قفص كله، مفيش اي الهواء المباشر او تيار الهواء المباشر مش هيواجهه، لان هو ده اكتر حاجة بتأثر على طيور الزينة، تيارات الهواء المباشر، خصوصا لو كان في البلكونة او في جنينة. تيار الهواء المباشر دوت ممكن يأثر عليه تأثير كبير جدا. طبعا هيجيله برد وانت ممكن ما تاخدش بالك لو انت مبتدئ، وبالطريقة ديت يومين 3 والعصفور هيقع منك ويموت. كده بقى حطيته في البلكونة، حطيته في الجنينة، حطه مكان ما انت عايز، هتبقى مطمن، قفص في امان والعصفور في امان، مفيش اي نوع من انواع تيارات البرد ممكن تخش. طبعا بنستخدم الطريقة ديت على اي قفاص عندنا، سواء مطار او سلكات او اي قفاص. زي ما انت شايف انا بستخدم الطريقة ديت مش اول مرة او اول موسم، لا انا بستخدمها كتير، وكنا عملنا برضو فيديوهات قبل كده للموتور بتاع زبرة ازاي قسمناه كده برضو بالاسترتش وغلفناه. الطريقة ديت مفيدة جدا وانا جربتها، ما بتضرش العصفور خالص، زي ما قلنا بيبقى شفاف، فالعصفور بيبقى شايف كويس وما بيحسش بأي خنقة، وفي نفس الوقت بتحميه من برد الشتاء والتيارات المباشرة من الهواء. في نهاية الفيديو اتمنى تعملي لايك واشتراك للقناة عشان نكبر، وهنكبر بيكو بإذن الله.